لو بتفكر تدخل مجال ال AI أو يمكن شغال على مشروع تخرج ليه علاقة بالمجال ده، فأكيد 100% عدى عليك مصطلح ال Back Propagation. النهاردة بقى هنفصصه ببساطة ونعرف إيه هو بالظبط، وليه هو يعتبر العقل المدبر اللي بيخلي أي موديل ذكاء اصطناعي يتعلم ويبقى أحسن مع الوقت. خلينا نسأل نفسنا سؤال. هو إزاي موديل زي تشات جي بي تي أو ميد جيرني لما بيطلع نتيجة مش مظبوطة بيعرف إنه غلطان؟ والأهم، إزاي بيصلح نفسه عشان المرة الجاية يبقى أحسن؟ السر كله حرفياً في العملية اللي هنتكلم عليها النهاردة. دي الطريقة اللي ال AI بيتعلم بيها من غلطاته. والباك بروبيجيشن ده مش مجرد كلمة أكاديمية كده شكلها صعب وخلاص، لأ، ده هو فعلا الموتور، المحرك الأساسي اللي بيشغل عملية التعلم في كل الديب ليرنينج مودلز اللي بنسمع عنها وبنستخدمها. من غيره الموديل هيفضل يكرر نفس الغلطة بتاعته دي للأبد، ومش هيتعلم أي حاجة جديدة خالص. طيب، عشان نفهم الموضوع من غير أي كلكعة أو معادلات، خلينا نتخيل تشبيه بسيط قوي. هنتخيل إن الشبكة العصبية أو النيورال نتورك دي عبارة عن فريق من الطلبة وكلهم قاعدين مع بعض بيحاولوا يحلوا مسألة صعبة. ببساطة شديدة بقى الباك بروباجيشن ده عامل زي ما المدرس بعد ما الفريق جاوب غلط يرجع يبص على ورقة كل طالب ويشوف مين فيهم كان السبب الأكبر في الغلطة النهائية دي، وبعدين يروح لكل واحد فيهم ويقول له لا أنت محتاج تراجع الجزء ده، أو أنت محتاج تفكر في الحتة دي بطريقة مختلفة. يعني هي عملية توزيع مسؤولية الغلطة عشان نعرف نصلحها منين بالظبط. عملية التعلم دي مش حاجة بتحصل مرة واحدة وكده خلاص، لأ، دي عبارة عن دايرة أو لوب بتفضل تتكرر آلاف ويمكن ملايين المرات. مع كل لفة الموديل بيبقى أذكى حتة صغيرة. طب تعالوا نشوف خطوات الدايرة دي عاملة إزاي. أي دورة تعلم بتمر بأربع مراحل أساسية. الأول بنعمل تخمين مبدئي ودي اسمها الفورورد بروبيجيشن. بعدين بنحسب إحنا غلطنا بنسبة قد إيه ودي خطوة حساب الإيرور. والخطوة الثالثة ودي الأهم، بنرجع بظهرنا نوزع مسؤولية الغلطة دي، وهي دي بقى الباك بروبيجيشن. وفي الآخر خالص كل جزء بيعدل نفسه عشان نتحسن، وده اسمه الويت أبديت. خلينا نمسك كل خطوة كده بالراحة. أول حاجة، فريق الطلبة بتاعنا بياخد السؤال وكل طالب بيقول رأيه للي بعده بناء على اللي هو مذاكره لحد ما في الآخر يوصلوا لإجابة نهائية كفريق. دي أول محاولة ليهم وأول تخمين. العملية دي اللي هي من الأول للآخر اسمها الفورورد بروباجيشن. بعد ما الفريق بيقدم الإجابة بتاعته، المدرس بياخدها ويقارنها بالإجابة النموذجية الصح. هنا بقى بنحسب الإيرور أو اللوس، بنعرف بالظبط الفريق كان بعيد قد إيه عن الإجابة الصح، يعني بنحدد حجم الغلطة. ودي أهم خطوة. هنا السحر كله بيحصل. الباك بروباجيشن بتبدأ تشتغل. المدرس بيرجع للفريق تاني بس بالعكس، من آخر طالب ساهم في الإجابة لحد أول واحد خالص، وبيحدد بالظبط كل واحد فيهم ساهم بنسبة قد إيه في الغلطة النهائية. يعني الطالب اللي كان واثق من معلومة غلط بياخد لوم أكبر من الطالب اللي كان متردد شوية. ودي آخر خطوة في اللفة بتاعتنا. بعد ما كل طالب عرف هو مسؤول عن أنهي جزء من الغلطة وبنسبة قد إيه، بيعمل تعديل بسيط جدا في طريقة تفكيره أو في المعلومات اللي عنده. التعديل ده هو اللي بنسميه الويت أبديت. كل طالب بيغير حاجة صغيرة عشان في السؤال الجاي الفريق كله على بعضه إجابته تبقى أقرب للصح. النقطة المهمة هنا إن العملية دي، الدايرة دي كلها بتتكرر آلاف المرات. مع كل غلطة الشبكة بتعمل التعديل الصغير ده، ومع تكرار العملية دي التعديلات الصغيرة دي بتتجمع فوق بعضها وبتخلي الشبكة فعلا أذكى وأدق بشكل ملحوظ جدا مع الوقت. طيب، كل الكلام النظري ده جميل، بس على أرض الواقع كإنجينير أنا هستفيد بده في إيه في الشغل أو في المشاريع اللي ممكن أعملها؟ الإجابة في كل حتة تقريبا. لما الموبايل بيتعرف على وشك بالفيس اي دي، ده موديل ايمج ريكوجنيشن اتعلم من آلاف الصور عشان يفرق بين ملامحك وملامح أي حد تاني. لما بكلم تشات جي بي تي، ده موديل NLP اتعلم ازاي يفهم كلامنا ويرد ردود منطقية. محركات الترشيح في يوتيوب ونتفليكس اللي بتقترح علينا حاجات جديدة، حتى العربيات اللي بتسوق نفسها والتشخيص الطبي، كل التطبيقات دي قلب النابض هو الباك بروباجيشن. في نقطة دايما بتلخبط الناس في الأول وخصوصا اللي لسه بيبدأوا، وهي الفرق بين الباك بروباجيشن والجريدينت ديسنت. هل هما نفس الحاجة؟ الإجابة ببساطة لا، بس هما فريق شغال مع بعض بيكملوا بعض. بصوا عشان نبسطها خالص، الباك بروباجيشن هو اللي بيحسب كل طالب غلط بنسبة قد ايه، يعني هو اللي بيعمل التشخيص ويحدد مين محتاج يتغير وازاي، هو اللي بيقول لنا ازاي نصلح الغلط. اما الجريدنت ديسنت هو اللي بينفذ التعديل ده، هو اللي بياخد التشخيص ده ويمشي خطوة في اتجاه التصحيح، هو اللي بيعمل الويت ابديت فعلا. فواحد بيحسب والتاني بينفذ. ممتاز، كده احنا فهمنا الصورة الكبيرة.
خلينا نلخص أهم النقط اللي قلناها بسرعة ونشوف إيه ممكن تكون الخطوة الجاية لو حد عايز يتعمق أكتر. لو هنلخص كل اللي فات في 3 نقط بسيطة. أولاً، التعلم عبارة عن دايرة بتتكرر: تخمين، حساب الغلطة، توزيع المسؤولية، وبعدين التعديل. ثانياً، الباك بروباجيشن هو خطوة توزيع المسؤولية دي، هو اللي بيعرفنا نصلح إيه بالظبط. وأخيراً، ودي أهم حاجة لأي حد بيشتغل في المجال ده، الغلطات مش فشل، الغلطات دي هي الداتا، هي الوقود اللي بيساعد الموديل إنه يتعلم ويبقى أحسن. طيب لو حد حابب يتعمق أكتر ممكن يبدأ بالبيبر الأساسية اللي شرحت المفهوم ده للعالم كله، وهي اسمها Learning Representations by Backpropagating Errors. ومهم جدا تبحثوا عن مصطلحات زي ال Activation Functions وال Optimizers زي آدم و SGD وكمان ال Loss Functions. كل ده في الأساس مبني على مفهوم رياضي بسيط من التفاضل اسمه ال Chain Rule. فهم النقط دي هينقلكم لمستوى تاني خالص في فهم المجال ده. بالتوفيق.